بقيت موضوعة مركونة في واحد هذا عند وزير الأوقاف. أنا بكل مسؤولية مشيت كنناقش معاه 3 النقاط مبينين هذا الموضوع. طبعا أنا مسؤول، مشيت عنده كنقول له شنو المشكل اللي كاين. قال لي خلينا نشوف. قال لي شنو اليوم؟ الخميس، نهار الاثنين اجي نديها. قلت له ما غنجيش نديها. تبع الطريق ديالها. بالفعل لقيته نهار الثلاث، قال لي ودي راه عليها واحد جوج ملاحظات. كملت الاسبوع الخميس يتم الاتصال، تم توقيعها ومشات رجعات بالطريق ديالها، لانه خديت على عاتقي من سيرش الموضوع انا والاخوان هما حاضرين معايا، لا في حزب العداله والتنميه ولا في المكتب. المكتب قال لك ديروا بلاغ، قلت ما ندير لا بلاغ ولا حتى حاجه. هذا عمل فيه تدبير، اذا مشينا سيسناه غادي يكون النتائج ديالو وخيمه. لذلك الاخوان منين جاو طلبوا مني الوثيقه عندي انا، ماشي في اطار الفصل 27 من الدستور والشفافيه وداك الشيء. السي حميد نعطيها لك طالع عليه ما عندي حتى مشكل، لكن نجي انا ونبقى نطبعها ونوزعها دار في سيدي بوزكري، هذا ماشي عمل سياسي، هذا عمل خلي بلا ما نوصفو. ولذلك الاخوان ملي جاو كيطلبوها، واحد جزء من الاخوان كان كيطلبوها بهذا الشق هذا، ماشي ديالي، بهذا البعد ديال الاستثمار السياسي. قلت لهم اذا مشيتوا كتلعبوا في هذا الشيء غيبقى. انا اذكرك بالخطوات اللي دارت. اذا الاتفاقيه مضيت هي جايه في الطريق وحنا كنتعرضوا لها، السيد جايبها في السياره وحنا كنجتمعوا، حتى اجتمعت قبل كلها وصلت باقا سخونه، دارت لها فوتوكوبي تعطاتنا وبدينا بالدراسه ديالها. تبعتها جوج العمليات. العمليه الاولى هو التحفيظ، هذاك التحفيظ باي ثمن غيكون. المحافظ جالس قال لك هذيك المنطقه 750 درهم المتر باش تتحفظ. قلنا له غير ممكن. السيد الوالي مشكورا هذيك الساعه خدا على عاتقه، قلت له انا جاهز. تكلم مع المحافظ العام مع وزير الماليه، انا جاهز. انا يلا اتصل السيد الوالي، دارت مذكره مشات على اساس 100 درهم تحفيظ ولا تخلصها هي العمره. النقطه الثالثه دارت هو اتفاقيه. هذاك لو متر دوفراج اللي هو العمران ما كانش فيه اتفاقيه، دارت فيه اتفاقيه الان وغنمشي نجري باش تمضى، لان كتمضى مركزيا. هذا اش غادي خصني نديرو، وفرق بينه وما بين انه نمشيو كنديروا هذا العمل السباقي. انا اللي باغي نحل المشكل. علاش؟ لان انا عارف الاشكال اللي عاشوا الحي الصناعي. الحي الصناعي اللي كان من 80 تدار، لكن ما بقاولناش كياخذونا من لو حتى 2005 2006 2007 اعطنا مرجان 4 و5 باقي واقف لحد الساعه. السوق ديال المنتجات باقي واقف لحد الساعه. 50 هكتار اللي كانت تعطات الجامعه اليوم خداتها الاوقاف رجعتها. فلذلك انا باغي الامور اللي خصها التدبير خصها التدبير. السياسه راه كاين المجال ديالها فين نديروها. اما زعما نمشي نركب على هذا الشيء ونبدا، لذلك لم اتجاوب. انا كنقول على السي حميد لم اتجاوب مع بعض المطالب بعض الناس تما اللي انت كتعرف. لكن لا بغيتي اتفاقيه، بغيتي اي حاجه انا موجود نعطيها لك لكل غايه تريد. القضيه الاخرى ديال البرامج والتمويل والصفقات انا نخليوها لجنه التريك بما فيه السي حميد. هذه القضيه ديال المسؤولين والفاسدين ولا غير ذلك، شوف كتعرف بعض الرؤوس هي كطيب راسها حتى تخطف. انا ما جايش كيتصلوا بيا الاخوان دابا، انا ما جايش باش ننتقد، انا جاي باش ندبر باش ننمي. ولكن اي واحد كيوقف لي في هذا الطريق راه ما غاديش نرحم. قلت لهم حنا خصنا نتعاونوا ما بين المواطنين والموظفين
والمستشارين والسلطه خصنا نتعاونوا. لكن شي واحد كان كيدير شي ممارسه سابقا يجي دابا باش يديرها، انا اعدك لانه عدد من المسؤولين للاسف الشديد او من الموظفين باقي ما فهموش التغيير، غادي يفهموه بالطريقه اللي هي بركه عليك سير شوف حاجه اخرى. انا جاو عندي بعض المفتشين قلت لهم انا كنقلب على الموظفين يمشي بغى التقاعد النسبي نعطيه له، بغى يمشي يجلس في دارو يجلس نخلص، حيت اذا جا الجماعه واخا كلام خطير هذا اللي كنقول فوالا، حيت راه المشكل بعض الاحيان قد يكون سلبي ملي كيكون حاضر، وانا ما بغيتش نادي المواطنين، علاش غادي ندير واحد كيأديهم نخلصوا باش ما يأديش. ولذلك راه كاين بعض الامور يعني غير شويه ديال التدرج حميد وغادي يتحل. انا جاوبتك على بعض، انا مع الاستثمار، انا ما جايش نقطع الارصاد، اللي كيربح انا باغي يزيد يربح ما باغيش يخسر، ولكن في نفس الوقت ما يمكنش انا مات لي واحد مواطن واحد مات لي كان خصو يمشي في الرصيف ومشى في الشارع وضربات الطوموبيل، عندي اغلب هذاك الشيء اللي عندخل كامل، ماشي ربما يكون اطار يكون اغلى، لا حيت انسان ملي كيموت ما عندنا ما نديرو ديك الساعه. ولذلك ما حدانا الا القانون. هذا القانون انا بكل بساطه استاذ اذا كيخلصوا 20 درهم 22 درهم اللي تكلمتي عليها في فاس، كيخلصوا في الدار البيضاء 60 درهم، كيخلصوا في طنجة 100 درهم. وهنايا ما طلبتش منهم انا شي حاجه كثير، قال لك اسدي 150 بزاف عليهم، قلت لهم مرحبا، شنو اللي ماشي بزاف؟ رجعوا 30 درهم، قلت لهم غير ممكن. ولكن خصنا نتفقوا نديروا واحد دفتر تحملات، هاد دفتر التحملات غنديروك بحال السياره بحال لافينيير. انا ملي نجلس في القهوه انا ما بقيتش كنقدر نجلس في القهوه اللي كنجلس لها كنعيط على الاخوان، كنعيط على الميلودي والاخوان، هذاك السيد واش كيخلص؟ كيقول لي لا كيخلص، ونجلس انا فيها. فقلت غادي ندير لهم دي فينيات، يجي يعلقها، ما كاينش شي قهوه بلا فيترينا اسيدي ورقه كل عام غنديروها بلا ونعلقها تما، يقول انا كنحتل قد والقد وكنخلص الجامعه قد والقد، اش فيها؟ ولذلك بناء على هذا الشيء قلنا له غادي تخليو واحد المسافه، ما يمكنش شي واحد كيشد لي تروطوار من ليه فايتو كاع، يخلي للراجلي ونتذاكروا في داخل لي زركات، نتذاكروا خارج الزركات، نتذاكروا ما كاين مشكل. فاتفقنا على 50 درهم، وراه حاضر معنا رئيس الجمعيه ديال رجال المقاهي ديال المقاهي، حاضر معنا دابا، راه حاضر معنا وقلت هذا الكلام، غيخليو مسافه لا تقل عن متر ونص 50 درهم، ولكن خصو يأدي، ما يقوليش هذه ما داخلاش في هذه ما محسوباش في دي بي دو بواسون، قهوه ما داخلاش، لا تفاهموا انا باغي يربح، ولكن في نفس الوقت كيخص الجماعه تربح. فاذا ما غاديش نطول في هذه القضايا. واحد عدد المقترحات قالهم الاخوان فيما يتعلق بالبنيه التحتيه وهذا الشيء يتعلق بالمنصور، انا معاه 100%، وحتى المقاربه ديالكم حنا كنتخاصموها، خاصه بغابه ديال المسجد المحمدي، كون يكون فيه مرافق الى غير ذلك. سجلت هذاك المرفق ديال العمران يعني ها هو مسجل، ولكن انا كنقول هذا دابا لقاء منهجي، يمكن الامور غادي نجيبوها في البرنامج، ولكن بعض الامور اللي هي زعما دابا نتجاوبوا فيها نتواصلوا فيها ما كاين حتى شي مشكل. القضيه الاخرى ديال خلاص الاخوه اللي تكلموا بشكل يعني طبع وشحنا يعني سياسيا، ما راني تجاوبت معهم قبيله، بقات غير بعض هذه المطالب الاخوان اللي كيتكلموا عليها ديال العلال العزيوني تكلم على المصير البرنامج هذا بزمان التركه نرجعوا له 250 في فبراير 27 فبراير 2005 اتخذ مقرر وتمت الموافقه على اقتراض ديال 250 مليون ديال الدرهم، زائد لابار ديالنا هي داك الرقم اللي عطى السي علال العزيوني. كان المفروض كان فيها برنامج شنو جلاله الملك، هذاك البرنامج الى اي حد احترم ام لم يحترم، هذا بزمان التركه نجيبو نقولوا شنو دار شنو ما دارش. على كل حال
باش الامور تكون واضحه. انا كنظن هادو هما بعض الامور فيما يتعلق بتدبير اختلالات المجال الحضاري. نقول فيه جوج الافكار. اليوم خصنا نكونوا سعداء لانه جلاله الملك وصفته القائد الاعلى كما بلغنا اعطى الموافقه ديالو بانه التوسع العمراني ما غيدارش في اتجاه لا بطولود ولا في اتجاه سيدي قاسم، غيدار وسط مكناس من خلال المناطق العسكريه. وانا كنظن هذه مهمه جدا. هذا الانفتاح يعني مئات الهكتارات في وسط المجال الترابي ديال مكناس لابد انه غادي يكون عنده اثار، ولا بد. فيما يتعلق بالتحويل السوق، اذا خرجنا المجال الحضاري كنضيعوا على الجماعه واحد المبلغ مالي ديال 5 مليون درهم. رجعوا حاولوا ورداوه استسلام داوه لا ماشي حاجه قدوس دار السلطان وداو اسواق المارشي دغرو بداو كيديروا في واحد غير قانوني. هذاك الشيء خلاص داو الحدود مشات مع 3 مليون ديال الدرهم. ما يمكنش بعض المرافق ديال الجماعه اللي فيها مداخل انه نفوتوها. التحويل ديالو من سيدي بوسكري القربة الزيتونه ليس معناه اننا كنهزوا واحد البدايه من واحد المكان ونديوها لواحد المكان. ما حضرش هذا نهائيا. حضرتك قلبنا على العقار تما فاش لقيناه. ما خصوش يخرج على المجال الترابي ديالنا. اذا خرج على المجال الترابي ديالنا كتكلم على 32 هكتار اللي خدات الجماعه زائد 16 هكتار اللي خدات الجهه. 16 هكتار مشات باش نديروا يعني كاس العالم ديال 2006 ديال 2010. فاش خديناهم حنا خلصنا 8 مليون ديال الدرهم في 32 هكتار. باقي دابا في النزاع، باقي لا بحفاظ. لكن نقول لكم التصور، حنا باقي كنجمعوا التصورات. التصور ديالنا لهذه 32 هكتار هو يخرج المعرض الدولي للفلاحه تما ويدار معاه معرض واللي معرض دائم، ويدار معاه قصر المؤتمرات، ويدار معاه المرافق باش يكون دائم. وخانا بوحت بهذا الشيء لانه ما يمكنش دابا حنا في اطار الجهويه اللي تكلم عليها السي رحموني. ما يمكنش نديروا جوج مؤتمرات. ها حنا نديروا اسم بغيت تعرفوا اش ولا لا. كاين المطار فاس هنا يكون المعرض الدولي دائم، تعرض فيه الكتب، تعرض فيه الخشب، الصناعه التقليديه، تعرض فيه الفلاحه، اي حاجه تعرض فيه. مراكش باش انطلقت راه من بين الامور ولا قصر المؤتمرات. كنتكلموا على السياحه تجي دير اي حاجه، ولكن النشاط ماشي واحد تسكن الناس في لي زوطيل. يعني خصك دير انشطه نوعيه. فلذلك هذا 32 هكتار هادشي علاش مخلينا وما يمكنش نديروا هادشي. فتما قلنا تير اكسيدونتي بمعنى الاثار ما غاديش يكون على السكان، غادي يكون في الجهه ديال لافال. طبعا واخدين بعين الاعتبار هاد لا هوت طونسيون كلشي واخدينه مادام ما غيكونش السكن تما في لا هوت طونسيون. ولكن لي زاكتيفيتي ما نطروحهاش اللي مطروح تما السكن الدائم اللي كتكون انستالي من الساكنه صباح مساء من الناحيه الطبيه والصحيه. خصهم يكونوا بعاد واحد المسافه عليه، يعني شمالا يعني عن اليمين وعن الشمال. هذاك هو اللي مطروح. ولكن الفكره اللي قلتو انه خصنا نتحاوروا مع الناس، خصنا نتحاوروا معاهم، ما كاين حتى شي مشكل وهذا طبيعي. الشان الرياضي حنا باغيين نديروا واحد الندوه غدا. كاينه ندوه غدا، كاينه واحد الندوه حول الرياضه ديال الشباب والرياضه. حنا كنت الفكره ديالنا هو ندير واحد يوم مكناسي حول الرياضه بصفه عامه. كانت عندنا لي مقاربات الاخوان زربوا داروا ديال الشباب والرياضه، نتمناو لهم النجاح. ولكن حنا باغيين ان شاء الله غادي كنفكروا. لكن حنا هذا الشيء اللي قلتيه هو بدينا قلنا اودي مكناس من الناحيه الرياضيه شنو هي؟ مكناس العوده ديالها هو الكوديل. كاينه فروق الان يعني في تروازيام سيري في واحد العدد ديال الاحياء 4 ولا 5 الاحياء، داكشي ما غاديش نساو. لكن الكوديل العنوان ما نساهش. فجينا بالمقاربه كنقولوا اودي دعم الرياضه بناء على واحد الدفتر
السيده المفوضه اسماء حجره حضر معنا، جلست مع بالاضافه للاخوان المستشارين والموظفين، جلسوا مع كل سيكسيون واتفقوا معه، وبالفعل جبرنا بانه السباحه محتاجه للتجهيز، ولذلك كنا متردد انه عطيناهم 80 مليون على دفعتين، 40 مليون في 40 مليون باش يكملوا واحد المسبح عندهم وما يشدوا لا دعم لا والو، بشروط. كل الملاحظات ديال الاخوان والاخوات اللي سجلوها بشروط. النادي المكنسي ديال كره القدم حنا جبرنا كون كيتعطى واحد الوقت مليون، من بعد شي سنه زدت 500,000 درهم فات 3 شهور، دابا درنا 2 مليون ديال الدرهم، لكن هذه اسبيس. ولكن ما تنساوش الملعب ديالنا، الملعب ديال البلديه، الضوء البلديه. فهادو انا راه طلبت من الاخوان باش يجمعوا لي هادشي كله راه لا يقل عن 5 مليون ديال الدرهم. حنا ما ترددناش، جينا قلنا غنطلب، ولكن مقابل شروط. ما يمكنش نبقاو غاديين في نفس الطريقه ديال التدبير بنفس النتائج. حنا مسؤولين، ولذلك هذا هو التصور ديالنا اللي غادي نمشيو فيه ان شاء الله، ونتمناو انه نوصلوا يعني النتائج اللي هي مرضيه لمدينه مكناس. هذا الشيء اللي تكلمتي على السي محموني الجهويه والقطبيه انا سجلته في الاول كي بديت به، وقلت غدا غنبدا به، واخا احد الاخوان قال ودي لا راه الجهه خص يكون فيها كل شيء، ما عندنا مشكل. ولكن واش ترضى، سمعوني مزيان الاخوان، واش ترضى واحد المستثمر كبير جاي اللي هو داير فيه ماشي شي واحد وجاي من مدينه مكناس، كاين الدورات تلعب على نهضر ادت بنا من الشغب ان الشبان اللي يخرجوا للشغب دون استشعار الخطر ديال هذا الشغب، وخرجت 13 اجراء قانوني اللي يضبط هذه العمليه ديال الشغب. ولكن هذوك الشبان داك الشغب ديال الملاعب من تما تيدربوا تيخرجوا لنا دوك الناس اللي كيشربوا شربيط. ولهذا تنطلبوا حنا المجلس اقتراح ان المجلس يكون عنده الدعم اللي يعطيه النوادي، ما يعطيش على قدم وساق. كاين نادي السله، كاين نادي كره القدم، كاين نادي السباحه. نادي السباحه ما يعطيش الدعم، تيقول لك صباح نادي مستقل بذاته تسيير في الكوتر تسيير المالي. ولذلك يمكننا المجلس ياخذ واحد التدبير فيه نوع من الذكاء. النادي المكنسي اللي هو الفريق اللي هو النادي اللي هو غادي ينحضر نحاولوا نقدروا يتم الانقاذ ديالو. ومؤخرا انا سمعت العمله ديال فاس السي اليزاني وعدوا مصر الفريق ديال المغرب الكاسي باش غيرفع لهم الدعم، نظرا لانهم تيعانيو هما اشكالات. هنا حنا ما كنوعدوش، حنا راه عندنا كذلك الورقه درناه بالنسبه للدور، وتنتمنى الى كان شي واحد نفوي به باش نحافظوا على المصداقيه ديالو ان شاء الله. الاكراهات اللي تيعانيها المجلس كما ذكرت عليها السي بولو، وهي ديال نقل المصالح الى فاس بحكم